السلام عليكم، السلام عليكم. بيتي ما في قاعد. يا دي بيتي أنك. ما انا صدق ما في قاعد وعندي تليفون وقلت لي في الشارع. بطل قالت تقول لي بيتي دور ترسل لي انا. ما انا قلت لك التليفون قلت لي انا في الشارع. في واحد سلمتك ولا اجل لك؟ صباح صباح. عليك السلام، السلام ما في. الحمد لله. والله دور تليفوني بس قلت لي في الشارع شيء. اوكي. ده بس. دايما تليفون تشارجيه وتم تقتله ما. ما انا شغال كونكسيون سي ابسايت انا اقدر البيت ما هام ده بيقعد خشم ده. انا اللي بطل وري ابساقي. انتوا ده ما تعرفوا ما جرنا هنا لو. جرنا ولا جرنا نعرف على تنزل. هو انا سلمت ولا سلماني؟ يا ريت بيتي لا اله الا الله. وما جالي انا في بيتي ولا ما. هسه يا ريت بيتي كل يوم يتغسل. عاود اخلي منك البادي ساكت. كم خلاص قال شيلا. انا قاعد ببرا ذاتك قالوا ديوز قلبك ما ينفع والله انت. كم ما شارك في بيتك انت ده فقيت ريت. دايما ولا شنو؟ انا ابو جاهد دايما ده يرسلني انا قالت تليفون لك نتيجه. انا لك شيء جيجي تلي بلا شيء شيء ما قال كم شيء دبا قتلته كم شيء دبا ماتوا. انا سكرم ده بيتك ده زمان دور نمشي. ما هو يا ترى داني؟ نادم آخر يا ترى داني. يا تو؟ نادم آخر يا ترى داني. سيتي له شنو؟ يا خاي كدي بنك دخلي أبيس 3 دو شنو اللي خلي منك يا سجرد أشتاني هقمش بيا المي شغل باري خلي تشرب. أسمع بيت ده ما قلت بيتك بيت ده بيتك وديف الجرا كله ديفك. انت قوم امشي لديفك شيل علم جيبه انا كدر كده انا جاي نونسها. كما تمشي ده انا في ما جل في بيتي. ها خلاص امر انا نمشي نبيها. انا من هنا نمرق بخردي مش جيت بخردي الا نمرق بخردي. خلي الكلام كده قلت انا كده راجل قرقد ده كان فض خلينا نقوم نمشي. راجل كده. ايوه خلينا نقوم. طارق على شيفا. ها انت بعدين ماشيين ما تمشي ترى. اقولي. اخوتا انت كل نوصيك اليوم اخر شغل نبرك انجلتي فتيجي بالبيت ادخلي ما بيدنا اي جونجو جونجو وسق الجورو بتي تدخلي ريف ذاتي هسه راجلتي متى باكر الكلام انا جاي في بيتها انا كان ما فين اكيد انا جاكي بس انا نفر ولا تجي بيتها هسه كنت شفتي قلبك ما يغسل ده نمشي بيتي بس. كم بكانك هو كم بكانك انتي كل واحد بس انا ندرب كان الله يسوي بس. هو سيترى انت يا بكر ما جيتي فوق عشان بكر لا لهم تأثير الراجل بيجي نوري عمري كده والله كذاب. انت نار كسر ازرق ده. اي ده بس. انت شغل من كوب كبير ده. جاي بقى. انت يا سلام اقولي داخلي مكان ما تمشي لا تبي يفوت. نار ده جاي. جاي. وانت ما تقدر رودا. خير. وده اول ادي لا ناولو بدريكو البين نمرقوا نودوه بكاني تم تقعد هناك في خلاص بهناك بعدين نودوه بيت انت تقعد تفكر لراجل ده. هنا كل ما بيت انت. هنا كل بيت لكن هو قاعد نخاف يجي يدخل سي. شغل كي مرة كي ما. أنفولك ده زادك أنا قال شيفا يا مادة كيف؟ نخير لك. أنت كل جلدك هامي ما أنا عارفة شنو خليتك أيك بس أنفولك. يا خي أنت بيتك ده ما دام تخيره ده ما بيتي. كنت جنين ده زادك مرة يا داني. أنا قدرت أخليني. كذي. ما عندنا مشكلة. شفت سياسة قال أنا تيرن لك قابل قريبة ما قصد. أنت هسه نوريك كان سي أنت البيت كله أنا كل بيت ده أنا أنكل أجي. أمرك أرجعنا نقعد نونسها أشياء. أنا كفكر كاس يمين جاتك كان فكر جات هجي ميت شيء فيني كتير. أنت بيتي ما تقول لي أمرك ده. أمرك نمشي وين؟ قلبك يا ما دورا أسالة ولا أنا. كم أنت خلاص البيت ده. أنت بس أمرك خلينا من أنا جيت في بيت أقوله خلينا نقول مو. كده أنا يا أمرك. أي أنت أمرك. أخوك ده مالنا السوري مش ده. أخوي ده كي وصل وصور وجه راس مرة وايد. ولا يخلينا نجمع ولا شنو. كيف؟ هسه ما كان هاي كنا نجمع ولا. تو خلاص وخلاص قمنا فات ده. أيه. كلهم تجيب لنا مشكلات كده. ما عندنا مشكلة. بيت ده سيمشي بيتي. ما يهمك. سي بيت ده مشي بيتي. أنا مش جيبك كده. أي شغل دورنا نجيبها لك. مشى وين؟ شغل ده تليفون لو شغلته ولا إيه؟ تليفون لو كده لو شغلته لا حول ولا قوة. كده سريع ولا شنو؟ Pandore! Pandore! Amana bilan zaraniya. Telefon na kullu sharata. دخلت ما شفنا اليوم قبل. كملت خلاص فاتت. بنيتك ما شفتها. انا ما خليتها باقيني. خلي كلام خليتها راه. شالتها تليفوني كله قرص انا وجرابي ده كله شالتها. تليفون انا كريستال جابه فجر شارجر كله شالتها. كريس سراقه. يا شو يا ولا؟ تليفون انا كريستال اللي كنت شالوه. والله شالتها كريستال فجر جابه لي شارجر بس. انت كله شغل جاولك تشرجيه كله تخطه في بيتك مرة جات شفت نار قاعد اخوك هلالك يقعد بس امرك برا اوه حسي انا ما فيني انت ما فيك سرقتك. يا اخي كم امرك برا شيفا عليك يا رجال. يا تو انا امرك برا نشيفا ده انا مالي زي انت امرك شيفا يا من فاتت ده خلاص انا من انا اسمعي انا الشربه كيف قبل الاسلام قال خليك قبل البروزه. يا تو انا ريال كل ما عندي قبل لو خليك. اي المهم يوم وين انا ما بعلمي وقبل في مغازا تشربه هو تشربه ما تشربه انا اشرب لك. ما تشربه. ايوه ما تشربه انا سلام مغازا سنار قبل له. قبلها انت سيره انا ما انا قبلها امبارح ما شفت تيرة ترديني. هسه التليفون اللي عندك في توه كده كله شهره كله شهرته. والله كان نعرف يوم ترتينا نشيل التليفون نرسله في توتي قبل يسرقوا كلام ما عندي تليفون كبير ده بس والله. هسه كريستال كم جاي نقول له شنو؟ تكفي له بس ترى اول كان قلت شغل انا جالا ما تكفي لكن انت بس جبت سراق خطيت ربيت في الهنا وسرقك. انا نقول لك جواب بيني وبينك وانا قاعد في تليفونك قريت وقام ترى ده انت كم ما تاجي لو يقول سراق ولا سوري مره كيف؟ ما ترديني جبل ما ترديني. انا ولا ثلاثه ما خير. انا ولا ثلاثه رسلتك ولا ثلاثه. هذا هسه انت دارو يا سؤالك ده سؤالك قريب انا زبط كده انت ترى من زمان ما تاجي لي. انا لا من زمان ما نعرفها شفتها هنا في بيتك وانت ترتيني نسيت كيف ما نمر نمشي. انا ولا تراتك انا رسلتك ما ادري ما رسلتني دي ترتيني لا دي كل ده قال اخوي انا اين انت ثلاثه را انا را قلبي يدوك انت قوم امشي خلينا انا مين بكان عرفت كده ريد درس لك شغله خلاص عرفت داكوات السواتا شغل نوريك ده كون سي واي بلنتك خمام ده هناك انت شالو ما عندنا مشكله الما هناك شالو ده هناك كريستالا الله والنبي فتش انت قبال ما يجي ولي لك نار في بيتك. ورسم كيف يا اخي ما تعبيني انت. انا قاعد 30 تقول انا عبيدك. طبعا انا قاعد زعلان ده لا دماغك برا الراجل لانه كوب كوب هسه امشي القى كوب كوب ده برا كوب كوبك انت وش شالو فاتو فوقك. طبعا ترى انا ما وين تقول قاعد فوقك. انا قاعد كريستال كم جاء اثنين خلاص اي عندنا ورا اثنين كم مشينا كم سنه كمان ياتيك في ايدين بايدين انتك انت هنا لا قلت لي ما اسمع لكم سنه ما تولي امر امشي نوري خشم كوي امشي. انا ما تشالي ما 200 انا دم بدل ما 10 5000 انا تليفون. MAF Création 235, abonnez-vous sur notre chaîne Facebook, YouTube, Instagram et Twitter.